اهلا بيكم مشاهدينا مره ثانيه، مستمرين معاكم في فقراتنا في نهارك سعيد لغايه الساعه 11 صباحا. لو فاتتكم اي فقره وعايزين تشوفوا اي فقره ممكن تشوفونا على اليوتيوب شانل بتاعتنا نهارك سعيد كلمه واحده باللغه الانجليزيه ومكان العين رقم 3 باللغه الانجليزيه، او ممكن تتواصلوا معنا على فيسبوك او على تويتر نهارك سعيد. الفقرات اللي نتكلم عن افراح المصريين، ويمكن دايما الكريسماس واول السنه الافراح بتزيد والخطوبات بتزيد، لكن المصريين شعب غريب شويه في طباعه، لانه حتى لما بيفرح ويضحك تلاقيه يقول اللهم اجعله خير. ممكن يضحك لمرحله ان هو يعيط. عايزين نعرف هل الشعب بطبيعته بيحب يميل الى النكد ولا بيميل الى الفكاهه ولا ايه موقفه؟ هيكون ده موضوعنا مع ضيفنا اللي مشرفنا دكتور سمير نعيم، استاذ علم الاجتماع بجامعه عين شمس. صباح الخير يا فندم. صباح النور، اهلا بيك. اهلا بيك يا فندم. الاول عايزين نعرف من حضرتك، هل الشعب المصري يميل الى النكد ولا يميل الى الفكاهه؟ هو الحقيقه في بعض التعميمات او كثير من التعميمات الخاطئه عن الشعب المصري، لا تراعي لا ظروف الزمن ولا تراعي الاختلافات بين البشر وبين بعضهم البعض ولا تراعي حتى الحقائق العلميه. يعني مثلا يجي طبيب نفسي بيعالج مرضى العقل، فكل يوم عنده مجانين بيشوفهم يقول لك دي نسبه الجنون زادت في الشعب المصري. او مثلا تبص تلاقيه بيتعامل مع نوع معين من المرضى العقليين اللي هم مرضى الاكتئاب، فيقول لك الاكتئاب بقى 60% في الشعب المصري. ده كلام فارغ طبعا، ودي تعميمات غير علميه طبعا على الاطلاق. الحقيقه ان الشعب المصري منذ تاريخه القديم من ايام الفراعنه شعب متحضر، هو الذي ارسى دعائم الحضاره الحديثه كلها. بمعنى ان النهارده مثلا الثوره المعلوماتيه بتاعت الانترنت والكمبيوتر كان من المستحيل ان توجد ما لم يكن المصريون قد اخترعوا القراءه والكتابه، اللي هي اول وسيله للتعامل الرمزي اللي اتبنى عليها كل الحاجات الموجوده دلوقتي. فالحضاره المصريه القديمه اللي هي اول من اوائل البلدان التي عرفت الثوره الزراعيه والاستقرار على الارض والخروج من مرحله الصيد والقنص والبدو والصحارى، المعيشه في الصحارى والانتقال من مكان الى مكان والاستقرار. عملت حكومه وعملت نظام وعملت فن وعملت تطور ثقافي ومعرفي وعلمي ممتاز جدا. الحضاره دي كان من اهم ما هو موجود فيها، لما تتفرج على الرسوم الموجوده عند الفراعنه على الاثار القديمه هتلاقي فيها حاجات مذهله. هتلاقي الموسيقى، هتلاقي الرقص، وهتلاقي الفن، وهتلاقي الفرح، وهتلاقي الاعياد الكثيره اللي كانوا بيحتفلوا بيها طول السنه، اللي من اشهرها وموجود معانا لغايه دلوقتي شم النسيم وعيد وفاء النيل. دول اشهر اتنين. كان عندهم اعياد الحصاد. في كل ده كان الناس بتطلع تفرح سويا فرحا جماعيا. بس يمكن ده في الاوضاع المستقره يا دكتور، يعني برضو خلينا ناخد مناطق تانية في التاريخ الاوضاع ما كانتش فيها مستقره، خصوصا ان المصريين ماشيين بمبدا رئيسي وهو شر البلية ما يضحك، وبيتعاملوا مع الكثير من المآسي والاحداث المحزنه في حياتهم بشكل مختلف يمكن عن شعوب العالم كلها، وبيحاولوا يتغلبوا على كل المصاعب. يعني يمكن احنا لسه النهارده الصبح حادث قطار مظبوط في سلسله من الحوادث اللي لا تنتهي لغايه اللحظه، لكن الناس عندنا برضو رد فعلها مختلف في اوقات الازمات. طبعا هو دي سنه التاريخ، وهي دي سنه الكون. سنه الكون هي التغير، وبالتالي بتتغير الاحوال والظروف، تتغير نفسيات الناس من وقت لاخر، لكن هذا لا يمنع من وجود ثوابت عامه مشتركه بين الحضارات المختلفه اللي هي بتتشابه مع بعضها البعض في الظروف بتاعتها. وبالتالي الحضاره المصريه تتشابه مع حضارات العالم كلها في حاجات اساسيه موجوده، منها زي ما قلت المعرفه والفن والثقافه والمرح والاحتفالات. دي احنا ارسناها كما تراها بالظبط في بلدان العالم الاخرى. كل بلدان العالم بتمر ايضا بظروف سيئه جدا وصعبه جدا، تؤدي الى اكتئاب، ربما تؤدي الى حزن، تؤدي الى عدم مرح، وكذلك الحال بالنسبه للمجتمع المصري. وبالتالي لو انت اديت مثل كويس قوي اللي هو بتاع حادثه القطر النهارده، وانا كاتب مقاله حوالين هذا الموضوع عنوانها ثقافه الاستهانه بكل شيء عند المصريين من النظم المختلفه. لما قامت ثوره 25 يناير كنت متصور والناس رقصت فرحا بالفعل على اساس ان احنا هنبدا عهد جديد يكون فيه حرص على كل شيء في مصر، حرص على اموال الناس، حرص على الثروات بتاعتنا، حرص على ارواح الناس، حرص على كرامه الانسان. مش هي دي اهداف الثوره
العيش والحريه والكرامه الانسانيه والعداله طب هو الاجتماعيه. السؤال يا فندم، الشعب ازاي بيتعامل مع الاوضاع اللي ممكن تكون، يعني انا سالت حضرتك في اوضاع عدم الاستقرار، ازاي المصريين بيختلفوا عن بقيه الشعوب في التعامل مع الاوضاع، وازاي بيقدروا يعني يستخرجوا التفاؤل، بيجيبوه منين؟ لهم خاصيه جميله جدا تعلموها من خلال مراحل التاريخ المختلفه، واللي قاوموا فيها كل اشكال الظلم والاستعمار والاستعباد، وكانوا دائما باستمرار بينتصروا في النهايه في كل مرحله من المراحل. طريقه جميله جدا، وهي طريقه السخريه. السخريه من الظالم، السخريه من الظروف القاسيه جدا اللي هم بيمروا بيها، اللي بنشوفها على طول في النكت. وعشان كده كلما ضاق الحال بالمصريين سواء على المستوى السياسي او على المستوى الاجتماعي او المستوى الاقتصادي، كلما انتشرت النكات بشكل كبير جدا. هل ده اللي عما خلى لو كان المصريين يبقى مشهورين بخفه دمهم، وان هم لو ما لقوش حاجه ينكتوا عليها بينكتوا على روحهم؟ ده صحيح، ده صحيح. وبالتالي له يعني المصري له خصائص الحقيقه اكتسبها تاريخيا من كل التجارب التاريخيه اللي مر بيها، خصائص ذات طابع ايجابي وبعضها ذو طابع سلبي. يعني هنيجي مثلا للمثل اللي انت قلته، ان لما المصري بيضحك ويبقى مبسوط يقول اللهم اجعله خير، لانه بيتوقع ان ياتيه شرا بعد ذلك. لانه في عهود الاستبداد والظلم والاستعمار بيبقى الاسره قاعده بتضحك مبسوط 24 قيراط، يروح طابب عليها العسكر او الغفر علشان ياخدوا مثلا ابنها في السخره، وزي ما شفنا مثلا في فيلم الارض ازاي بيخشوا يجمعوا الشباب ويطلعوا. فبيقول لك على طول بما ان بضحك توالى عمليه الفرح بتاعه، وهو في فرح بيجوز او هو في فرح سعيد باي حاجه. وعنده كان المصري لغايه النهارده، لو احنا حصينا اعداد الافراح والمناسبات الحلوه الجماعيه، والجماعيه على المستوى القومي كله والجماعيه على مستوى الاسره، هتلاقيها كتيره جدا. ده احنا مثلا عندنا اسبوع الطفل، ده احتفال الناس كلها بتفرح فيه، والراجل بيحتفل هو واسرته باسبوع الطفل، بيجي له خبر حادثه مؤلمه زي اللي احنا شفناها بفعل يعني تدني وانهيار النظام في مصر، اللي بيصل لدرجه ان ارواح الناس كل يوم والتاني بتحصد دون ان يتحرك شعره عند المسؤولين باي شكل من الاشكال لكي يمنعوا ذلك. والله والتصريحات يا فندم بتقول ان احنا بنحاول نعمل، وانه برضو المشاكل متراكمه، لكن خلينا نتكلم عن نفسيه المصريين. يعني ناس كتير لما تقابلهم دلوقتي يقول لك والله انا مكتئب وانا محبط الظروف وانا مش شايفين بالظبط المستقبل هيبقى فيه ايه، ومع ذلك الفتره اللي فاتت لقينا خطوبات وجوازات وحتى الواحد كان بيقف قدام الموضوع يبقى مستغرب، طب انتوا وجهه نظركم ايه؟ التباين ده جاي منين؟ والناس ازاي تقدر تتغلب على الحاله النفسيه السيئه اللي ممكن تبقى موجوده بسبب الاوضاع وبسبب الحوادث وبسبب الحاجات الكتير اللي مش عارفين لها؟ انا باخد عمليه الاكتئاب وعمليه الحزن وعمليه حتى التعبير عن هذه المشاعر بشكل قد يكون حتى مبالغ فيه، باخدها انها علامه ايجابيه وعلامه صح. اذا الشعب المصري لم يحزن ولم يكتئب بفعل الظروف المتدنيه السيئه جدا التي يمر بها، يبقى شعب غير طبيعي، ويبقى يستحق انه يروح مستشفى الامراض العقليه. ده يدل على ان عنده استبصار زي ما بنقول، عنده بصيره، عنده معرفه، عنده وعي بالاحوال اللي هو موجود فيها. قابل اي بني ادم ماشي في الشارع بسيط جدا غير متعلم فقير في اي مكان، في الريف في الحضر في اي حته، هيوصف لك الاوضاع اللي احنا موجودين فيها، وهيقول لك ان انا نعيش في ظروف بائسه، وان احنا في نظام متهالك ولا بد من تغييره ولا بد من الثوره عليه. دي طبيعه الشعب المصري. الشعب المصري الذي خلاص ثوره 25 يناير عملت فيه حاجتين مهمين جدا هيرتبطوا بعمليه الفرح وبعمليه الحزن اللي احنا بنتكلم عليه. أول حاجة أنها كسرت عنده إلى الأبد حاجز الخوف. لم يعد هناك أحد الآن يخاف من أي سلطة كانت بأي شكل من الأشكال. الحاجة الثانية كسرت عنده حاجز الاستعباط أو الاستغفال. لم يعد هناك مصري الآن يمكنك أن تستغفله أو أنك أنت تضحك عليه أو أنك أنت تخدعه. الاثنين دول ارتبطوا بحاجتين في منتهى الأهمية من بعد 25 يناير. ارتبطوا بحالة ممتازة من الفرح الجماعي اللي شفناه في ميدان التحرير.
شفت المهرجانات اللي بس هل كانت موجوده. يعني هل حضرتك ترى انه او بتشوف انه الوعي يعني عند الناس كلها زي بعضها، خصوصا انه في ناس شئنا ام ابينا جزء كبير من الشعب عنده اميه، وجزء كبير بيسمع وبرضه ما بيبقاش عارف فين الصح من الغلط، واحيانا يمشي ورا ناس مدعين. شيء طبيعي، وشيء طبيعي في كل انحاء العالم وفي كل مراحل التاريخ. يعني هل حضرتك شايف انه أن الوعي الجماعي ده بيزيد طبعا. يعني المساله مساله نسبه. يعني لن يخلو المجتمع في اي وقت من الاوقات من سمات سلبيه ومن سمات ايجابيه. اللي بيحصل في اي فتره بنلاقي حاجه بتغلب على حاجه تانية. طيب وبالتالي الاثنين موجودين. في اللحظه دي بقى، عشان نختم، في اللحظه دي السمات الايجابيه والسلبيه، وهل الثوره كده خلصت ولا لسه ليها جزء؟ لا، انا توقعاتي الحقيقه كعالم اجتماع وكدارس للثورات ولتاريخ الثورات ولطباع المصريين ومتتبعها باستمرار، خليك كلامنا ختاما يعني ان انا شديد التفاؤل، وشديد التفاؤل ب 25 يناير القادمه بعد مرور سنتين. 25 يناير اللي فاتت البعض كان تخيل ان خلاص الثوره انتهت. طلع 25 يناير كل الناس في الشوارع، وطلعت الملايين من البشر ما زالت لديها الوعي وما زالت مصره على احداث التغيير التي تطلبه. وبالتالي فان الشعب المصري زي ما قلت انتهى عنده النقطتين اللي انا قلت لهم، اللي هي كسر حاجز الخوف وحاجز الاستهبال او الاستعباط او الضحك على دقونه باي كيفيه من الكيفيات. الشعب المصري مصمم على تحقيق اهدافه، وده شيء ايجابي ورائع. الغالبيه العظمى كده، ولكن ما زال هناك اولا المجموعه المناهضه للثوره والمناهضه للشعب، اعداء الانسانيه، اعداء الفرح، اعداء المرح، اعداء الحياه، اللي هم عاوزين يقلبوها ضلمه. نسبه لا باس بها موجوده، ولكنها ليست هي الغالبه. بنشكرك دكتور سمير نعيم، استاذ علم الاجتماع بجامعه عين شمس. بنشكرك يا فندم، ونتمنى انه نتخطى المصاعب في حياتنا ان شاء الله. بشكرك جدا. مشاهدينا لسه فقراتنا مستمره لغايه الساعه 11 صباحا، تابعونا بعد الفاصل على طول.